بصي يا حموزه، احنا بقى هناكل سمك النهارده. خلاص. ده رز. ايوه احنا هنعمل الرز. حمرنا الشعريه اهو. احنا بقى انا بحب بنحب الرز بشعريه مع السمك. نعمل لها بقى شويه حكاكه كده يا حموزه، مع شويه سلطه بقى وجرجير بقى وبصل وكرات. يا ماما انا ساكت يا ماما. ماشي. ايوه انا ايوه ماشي. ماشي يا حموزه. وبعدين نقلب الشعريه كده مع الرز كده عشان يبقى مفلفل وحلو. صح؟ انت بتحب الرز بالشعريه صح؟ لا. لا. لا بتحبه. لا احبوش. بتحب الابيض؟ انا حبيتش اي حاجه، احب الرز. انت بتحب الرز والله. احب الرز بس. ماشي. بعدين نجيب الملح. هات اهو حط ملح. يلا اهو بس عشان هيتكب على الارض. هات ميه بقى. ماشي. ده كده بعد حطيناه في الزيت. بعدين نجيب ميه. فين مكاني؟ اهو بس كده. هات شويه ميه كمان يا حمزه. ماشي. بس كده.